بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرني الحق حق وارزقني اتباعه، وأرني الباطل باطل وارزقني اجتنابه. كنت بتحاور مع إخوة زملائي أو أصحابي فمن الحوار هم شايفين أن أمراض المجتمع المصري كلها في الحكومة، في الرئيس السيسي والجيش، أعوذ بالله. فاتكلمت معاهم وكان في نقاش بصوت عالي، فاهمين إن أنا بطبل للجيش وللسيسي وللحكومة. أنا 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 أطبل للحق، أنا أطبل للحق، لأن بقول اللهم أرنا الحق حق وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطل وارزقنا اجتنابه. أولا الجيش ده عامل حمى. أمراض المجتمع المصري في غلاء، في تضخم، في كل حاجة، في سلبيات لكن في إيجابيات. في إيجابيات ما شفتهاش. أنا مواليد 64، في عهد جمال عبد الناصر كل رئيس جمهورية ليه وما عليه، مفيش حد كامل. لكن الأمراض اللي في المجتمع المصري اوعى تقول لي الفقر سببها، لا، قلة الدين وقلة الضمير سببها مع الجهل. تقول لي ايه هي امراض المجتمع المصري؟ اولا مفيش ضمير. يعني ايه مفيش ضمير؟ مفيش التزام بكلام ربنا سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وفي سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. اه مالكش دعوة بالحرام، ما تبقاش انت حرام ازاي؟ ما تشوفليش ضابط شرطة تقول ان كل شرطة بايظة فاسد، ولا ضابط جيش برضه ممكن ضابط جيش فاسد تقول الجيش كله فاسد. لا يا حبيبي، ولا التربية والتعليم تقول التربية والتعليم كلها فاسدة، ولا وسكة ولا لا. في نماذج طيبة وفي ناس محترمة وفي ناس زي الزفت أخلاقها واطية. لكن لو انكرناش الانجازات اللي اتعملت في عهد الرئيس السيسي، ابقى انا راجل ما اعرفش ربنا. والله ابقى ما اعرفش ربنا. انا مضرور من الغلاء ومن التضخم اللي حصل خلال اخر 12 سنه ولا 15 سنه. ايوه، انا معاشي، انا كنت مدير عام في التربيه والتعليم، مع اكبر درجه واخدها اللي هي معلم خبير، معلم كبير كمان مش خبير، ومعاشي 4200 جنيه. طبعا دول ما يعملوش حاجه. وبنطالب الدوله بنقول لها المفروض اقل الحد الادنى للمعاشات 6000 جنيه. انا بجيب علاج بكام؟ حوالي 3000 جنيه، 2000 ونص في الشهر. ما انا بعاني من اللي انت بتعاني منه. لكن مصر فوق الجميع. انتقعسنا وما قلناش كلمة الحق هنضيع زي ما ضاعت سوريا، وزي ما ضاعت لبنان، وزي ما ضاعت اليمن، وزي ما ضاعت العراق، وزي ما ضاعت السودان، وزي ما ضاعت ليبيا، وزي ما ضاعت تونس، وزي ما ضاعت دول كتير. انتوا لازم نقول كلمة الحق. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه. طيب،
ايه هي امراض المجتمع المصري اللي متسببه في تاخر مصر رغم المحاولات المضنيه اللي بيعملها رئيس السيسي، وبيغير رئيس وزراء وبيغير مش عارف ايه وبيجيب ايه وبيعمل ايه؟ راجل شغال في وجهه نظري، واللي عم يشوف. هنتكلم هنتكلم امراض المجتمع المصري اولها الجهل، اولها الجهل. لكن في حاجه قبل الجهل. الجهل مين؟ ممكن يكون معاه بكالوريوس ودكتور ومهندس وجاهل. ما هو جاهل، واخد بالك انت ازاي؟ ممكن يكون خريج ازهر وجاهل. الجهل مش جهل قراءه وكتابه الجهل فساد، الجهل في المعتقدات الخاطئه، الجهل ان انا اسمع اشاعات واصدقها، الجهل ان اروج اشاعات، الجهل لما اشوف واحد فاسد في التربيه والتعليم اقول كل التربيه والتعليم فاسد، في القضاء اقول القضاء فاسد، وفي الجيش اقول كل الجيش فاسد، والشرطه اقول كل... لا يا حبيبي. اشوف وزير فاسد اقول كل الوزراء فاسد، لا لا لا. التعميم لا، التعميم لا. في ناس فضل افاضل في مصر، رجاله وستات وبنات وشباب زي الفل. ما تسودوهاش، ما تسودوهاش. ايه هي الامراض؟ قلنا اول حاجه الجهل. جهل. بعد ايه؟ قله الضمير. قله ايه؟ الضمير، يعني ما بتمسكش بالكتاب والسنه. تركت فيكم ما ان تمسكتم به، بعد الرسول بيقول تركت فيكم ان تمسكتم به لن تضلوا بعدي ابدا، كتاب الله وسنتي. احنا ما فيش. المرتشي والراشي والفساد واللي يعني ايه؟ مفيش ضمير، في فساد. في فساد بيؤدي الى عدم تطبيق القانون على الوزير وعلى الغفير. انا معاه، رغم انه قل الفساد، الفساد قل، واخد بالك؟ في غلاء فاحش، انا معاك. لكن بص للتر البنزين في السعوديه ودول الخليج وفي دول اوروبا ما تبقاش جاهل. بص لمصر كم مليون، والسعوديه كم مليون، وبيدخل لها كم تريليون. بص لقطر كم مليون وبيدخل لها كم تريليون. بص للكويت كم مليون بص بص بص. طب ليه ما بتبصش للسودان؟ ليه ما بتبصش للصومال؟ ليه ما بتبصش للدول الفقيره، لليمن؟ مصر في فساد وفي حراميه وفي غنى، لكن الدوله بتحارب، بتستخدم الجيش وبتستخدم القضاء والشرطه وبتحارب، وفي كل مؤسسه في فساد الى يوم الدين. عبد الناصر وعصر السادات وعصر حسني مبارك، كل العصور فيها فساد، وعصر الرئيس السيسي في فساد، لكن بيحارب الفساد بكل ما اوتي من قوه هو حكومته. اه قد يكون رئيس الوزراء اقتصاديا مش قد كده، بغير رئيس وزراء جاب رئيس وزراء وهيغير تاني وهيجيب تاني. ما نبصش لنص الكوبايه الفاضيه، نبص لنص الكوبايه المليان ونبص للفاضي. ما نبقاش نبص بعين ونعمل عين. الله. طب نقدر ازاي على الفساد؟ نقول الفساد اول حاجه قله الضمير، الجهل، الفساد، المحسوبيه، وهي اكبر المفسدات. المحسوبيه اللي بيعمل حساب لابن الوزير، لابن البتاع، في ايه؟ من ادنى لاعلى. يعني انا شغال في التربيه والتعليم، ممكن اخدم حد وادخل الواد المدرسه دي وهو يكون الواد المدرسه، وهكذا. في الشرطه، في ما هو دي المحسوبيه. بيقول لك اللي الدهر ما ضربش على بطن. الرشوه المرتشيه في النار موجوده في كل المصالح. مش هننكر، في كل المصالح من الصغير للكبير.
طب ما لسه من سنتين ولا ماسكين نائب رئيس التموين كان عصابة مرتشي، الدولة أعلنتها على ملأ. إذا فيه ليه وعليه، واخد بالكم انت ازاي؟ الجهل أكبر قضية مضيعانا، الجهل. نبرطم ونتكلم من غير أدلة. يعني اللي ما بيشوفش اللي السيسي عمله، خد منين الراجل؟ الراجل قال لك توتو على كبوته، كل اللي يشتغل ياكل، مش هندي معونات تاني ولا بتاع. وانا كنت مع كل ده اللي ادى لبلاده بعض، يعني اكثر من نص الشعب المصري. التموين والعيش اللي بيخلف 8 واللي بيخلف 10 12 عيل. الاولى ما هو الدعم ده كان ايه اللي ما كانش بيعمل اللي عمله السيسي؟ الدعم اللي كان بيديه للناس، والناس نايمه في العسليه. لازم تتوظف كل سنه 30 مليون ايه ده؟ لا، انا ابني طالع الاول على الكليه 4 سنين، كان المفروض يشتغل معيد. الفساد ما خلوهوش يشتغل معيد، دخلوا ابن دكتور بعد سنتين ولا 3، هو طالع الاول على كليته، الاول على كليته في جامعه الاسماعيليه هنا، سياحه وفنادق. لا، تفوق وامتيازات كله جايبها. لا مش عايزين دلوقتي وبعد سنتين عينوا. انا بقول لك في فساد، لكن ده مال السيسي ومال الدكتور الفاسد او المحامي الفاسد او المدرس الفاسد او الضابط الفاسد. اللي السيسي بيعمله بيشغل قضاء، وبيشغل مؤسسات قضائيه ومخابراتيه ومؤسسات كله، والنيابه اداريه وكله، على والناس شغاله. لكن مش هينتهي الفساد برضه. يعني في فساد، في محسوبيه، في رشوه، في جهل، في قله ضمير موجود. طب حل كل ده ايه؟ قلتها في الفيديو اللي فات، تطبق القانون على القاصي والتاني، على الوزير والغفير، بيصحصح الضمير. واخد بالك ازاي؟ طيب اقول ايه؟ انجازات السيسي. انجازات السيسي، اول انجاز بنى جيش جديد. هتقولي لي والجيش ومش عارف ايه زي ما كانوا بينادوا الاخوان؟ لا، الجيش هو عامل حمى، هو اللي سائد مخليك نايم على سريرك، هو اللي بيخلي مراتك وابنك يمشوا في الشارع ويضحكوا. الجيش. والجيش خد بالك، الناس بتقول لك الجيش مسيطر على الشركات ومسيطر، هو مش لازم يعلن لك ميزانيه الجيش كام وبيشتري طيارات بكام ويشتري صواريخ بكام. الناس لازم تفهم، الجيش بيشتغل عشان بياخد من ربحه، بيشتري اسلحه. لو ما كنتش تعرف اعرف، ما بياخدش الا حاجات بسيطه من الدوله. امال الطيارات والرادارات والدفاع الجوي والارضي والمدرعات والمصانع الحربيه منين يا حبيبي؟ انت نايم في حدود امنه مفخخه من جميع الاركان، من عند غزه واسرائيل ضفه الحدود الشرقيه، من عند ليبيا الحدود الغربيه، من عند السودان الحدود الجنوبيه، في البحر الاحمر وديك شفته تركيا عايزه تعمل ايه، البحر الاحمر وتشوفوا اثيوبيا عايزه تعمل ايه. يا جدعان شغل مخنا، ربنا يعرفوه بالعقل. جعجعه وكلام فاضي ما ينفعش. قولوا اللي في عصر السيسي واللي عليه واللي ليه. ما فيش الوظائف الحكوميه. ما هو ده الوصيه اللي كانت شغاله الاول. انا ابني قاعد في البيت اهو 30 سنه من غير شغل. في ايه؟ وبنحاول الحمد لله نعمل اي حاجه واي مشروع او اي. من ضمن الامراض ان هو كل القطاع العام لازم يتخصص. خصص القطاع العام انا عامل مشروع عن التربيه والتعليم
كان نفسي أقدمه، تخصيص التعليم، ونعفي منه الفقير، من خلال نبحث وندور على الفقير واليتيم بمجانية، ونعلي التعليم. مثلا القادر هات يا ابني مرتب ابوه، قادر يخش المدرسه، مش قادر يبقى مجاني، هتاخد الفلوس اللي من القادر هتعلم بيها اللي مش قادر، وتخلي مدرسه نظيفه، وتجيب مدرسين بزياده بدل اللي عايز في التربيه والتعليم، وخصص السكه الحديد، وخصص جميع المصانع الحكوميه، لان الفساد في المصانع الحكوميه والمصانع الحكوميه من الالف للياء، ما عدا مؤسسات الشرطه والجيش والقضاء، دي ما تنفعش تتخصص. انما المؤسسات التانية كلها صناعه، تجاره، زراعه، تعليم، طب، الصحه، لازم تتخصص لان في فساد. بيتحارب الفساد في كل مصلحه، بيتحارب. انا مع التخصيص، لكن سيبوا الجيش في حاله، ما تقعدوش تنقوا، ما تقعدوش تنقوا. ادي اسرائيل خدت تلت سوريا، وخدت لبنان، ومش عارف ايه، وعايزه تاخد الدنيا كلها، وشايفين السودان، وشايفين ليبيا، وشايفين يا عم بصوا. يعني من الاسباب اللي هي اللي في عصر الرئيس السيسي التضخم، قله الوظائف، وده وضع طبيعي لان احنا كنا واخدين على البرتيته بتاع المعونات. دلوقتي ما فيش معونات، انا معاك ما فيش معونه، بس الراجل عامل الحياه كريمه وعامل بيعمل. انا مرتبي ومدير عام قد الدنيا، معاشي 4200 جنيه، لكن لازم اقول الحق. الحق ايه؟ او الانجازات اللي حصلت في عهد الرئيس السيسي. قول يا عم الحاج، اللي ما بيشوفهاش يبقى اعمى، واللي ما يسمعش عنها يبقى اطرش. ايه هي المنجزات؟ في الصحه. انا قعدت 15 سنه اتعالج من فيروس سي، صرفت ياجي نص مليون جنيه ما اتعالجتش منه. في عهد الرئيس السيسي وبعلاج الرئيس السيسي اتعالج الفيروس مني في شهر، وملايين المصريين لحد دلوقتي مصر خاليه من فيروس سي. التامين الشامل عندي انا في محافظه اسماعيليه، بسم الله ما شاء الله. انا يعني مريض بروح اغسل كده في مستشفى فخمه، في فساد، في بعض المفسدين من العناصر الاداريه، او في فساد. انا كنت في التربيه والتعليم، طباعه الكتب اتطورت، المدارس الصيانه زادت. في فساد في المدارس، في فساد في المدارس، في فساد في الادارات، في فساد. عدد المدارس زاد، عدد المستشفيات زاد، النظافه، يعني التربيه، التعليم والصحه دول اهم حاجه، فيهم تغيير شامل حصل، رغم ان لسه في التعليم في عجز في تدريس. كل اللي انا عايز اقوله عشان ما اطولش، ايه هي انجازات السيسي؟ انا قلنا في التعليم وفي الصحه، تعين دكاتره بالطوفه وممرضين بالطوفه، وعين مدرسين بالطوفه، ولسه هيعين تاني. فالحل ايه؟ تخصيص الصحه، تخصيص التربيه والتعليم، ومراعاه الفقراء واليتامى وغير القادرين في كل الاماكن. المصانع بقى، الزراعه في وزاره الزراعه، في وزاره الصناعه، كله لازم يتخصص. وزاره التجاره كله لازم يتخصص. بنى السيسي ايه؟ عمل تقريبا اكتر من 12 مينا، وصلح انا مش حافظ العدد عشان ما حدش بس ايه يلوم عليا. مينات، شوف الساحل الشمالي عليه كم مينا، والسخنه، ومش عارف مينة ايه ومينة ايه ومينة. مواني جديده، بطاقه كبيره، مطارات، تقريبا عمل 20 مطار جديد، من الصحراء الغربيه، الساحل الشمالي والبحر الاحمر، مطارات. وطور المطارات القديمه، سكك حديد تجديد كله، تجديد، وعمل آلاف الكيلومترات من السكة الحديد الجديدة، وعربيات جديدة، وخطورات جديدة، وقالوا عقارات بالكهرباء، وتصل بالكهرباء. خد عندك. وفي جميع المدن من الداخل عمل كباري وحاجات تخفف المرور، وتخف على المرور. أنا في إسماعيلية هنا
معمول يجي 5 6 كباري. عمل محور كارفور، كورنيش كارفور، وعمل كوبري كارفور، وعمل نفق، وعمل حوالي 4 5 كباري، وشغال. كله من الدعم اللي اتشال، كله من عرق بس بيراعي الفئات الضعيفه والفئات الفقيره واليتيمه، لكن لا يكفي المعاش، لا يكفي المعاشات، وانا واحد منهم. الدعم المالي للفقراء، حياه كريمه، مرتبات برضه ضعيفه، لكن الناس بتحاول. لكن انا اما اقول الجيش يبقى الجيش اول واحد، اما اقول مصر ما تجيش تقول لي لا مصر مين، انا مش عارف مصر فيها، انا ما بحبش مصر. ليه؟ مصر مالها ومال مدير فاسد او عسكري فاسد او ضابط فاسد او مدرس فاسد او مدير فاسد او مهندس فاسد او دكتور فاسد؟ ملهاش. ما في فاسد وفي 100,000 واحد صالحين. اوعى تقول مصر لا، مصر بخير الى يوم الدين. بس الجهل ينور دماغنا الاول، مش مجرد نقول دول شرطه وعساكر وعسكر. يا عم الرحمه حلوه، انتوا من غير العساكر يا عم، ومن غير الجيش، ومن غير، والله العظيم ما لا نكون ولن نكون. انتوا ايه؟ انتوا ايه؟ مفيش فهم. قول اللي على الرئيس السيسي في عهده، واللي عليه، واللي عمل، واللي ليه اكتر من اللي عليه. والله على ما اقول شهيد. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اشاعات وفساد ومحسوبيات ورشوه. مال السيسي ومال العامل المرتشي او الموظف المرتشي. هتقول لي مرتبه قليل؟ يتقي الله، ومن يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ولو بيقبض جنيه هيجت عليه، لو هو مؤمن. مش مؤمن والله لو قبض 1,000,000 جنيه، مش مسلم حق لو قبض 3,000,000 جنيه، مش هيعملوا له حاجه. الحرام بيروح حرام، ربنا مش بيبارك. انما تكون من الصابرين. انا عايز معاش يبقى اقل حاجه 20,000 جنيه عشان اقدر اعيش. هو معاش اللي معيشني؟ لا، الحته التانيه. ايه ال 4,000 جنيه ده هعملوا ايه؟ بقول لك بجيب بنصهم علاج. كل اللي عايز اقوله، امراض المجتمع المصري معروفه: قله الضمير، دي قله ايمان، مسلم بالاسم، جهل. يكلم واحد يقول اوه شفت الضابط المرتشي، شفت الرئيس السيسي مش عارف عمل ايه، شفت وزير النقل عمل ايه، شفت مش عارف ايه. رغي وهلفطه اللي بيدفعوها في اعداء الوطن. واحد اتضر من ضابط، ولا اتضر من وزير، ولا يقول لك السيسي. الفساد في كل حته، الفساد يعني انت ساعات بيبقى عندك في البيت 5 عيال، بتلاقي منهم واحد فاسد بيشرب مخدرات. ده من ضمن الامراض المجتمع المصري اللي احنا قلنا عليها: الجهل، قله الضمير، والفساد، والمحسوبيه، والرشوه المرتشي، والمخدرات. يا راجل اقول لك ايه، شفت الجهل؟ واحد بيقول لي لا الدوله هي اللي بتدخل المخدرات عشان الناس تتلهي على الغلاء. تقول له ايه ده والنبي؟ تقول له اتق الله يجعل لك مخرجا. الدوله بتدخل المخدرات اللي هي عماله تبني في المستشفيات. ما هي الدوله لو اتضربت، ده اسرائيل. انت عميد اسرائيل والاخوان كله ده اللي عايزين يضربوا المجتمع المصري عشان يقول لك عصر الرئيس السيسي بايظ، مش عارف ايه. بيضربونا بالاشاعات، وبيضربونا بالمخدرات، وبيضربونا. وانا بنزل كلمتين اقول فيهم الحق، يقولوا لي انت بتطبل للسيسي وللجيش وللحكومه. انا ما بطبلش، انا بنتقد الحكومه. انتقدتهم في حادثه المنوفيه الفيديو اللي فات، وزاره النقل والانتظام والمرور والداخليه وكله. بس احنا ماشيين في الطريق الصح. الطرق، نسيت اتكلم عن الطرق اللي اتعمل اكتر، مش عارف كام، 7,000 كيلو ولا كام، والله ما عشان ما حدش يلومني. انا كنت بسافر على طريق مصر اسماعيليه بإبصار،
في حتت بتبوظ بيصلحوها. طريق بورسعيد اللي كنت كل ما اروح مصر الاقي 5 6 حوادث، اروح بورسعيد الاقي 5 6 حوادث، اروح السويس الاقي 5 6، اروح الشرقيه الاقي 20 حادثه، اروح اسكندريه عن الطريق الزراعي الاقي 500 حادثه، او الطريق الصحراوي الاقي 50 حادثه، وعن الطريق الساحلي كل الطرق اللي مشيت عليها دلوقتي اقسم بالله ساعات الواحد ما بيلاقي حادثه خالص. روح مره اتنين تلاته والله ما بصادف حادثه. وكانت في حادثه بتبقى من مين؟ من البني ادمين. بين البني ادمين يا بني ادمين، اللي شارب مخدرات واللي نايم واللي مش عارف ايه، واللي بيهزر واللي ماسك التليفون واللي اذا العيب من القاع. في فوق ممكن تلاقي وزير فاسد، ايه المشكله؟ ممكن تلاقي قاضي فاسد، ممكن تلاقي محامي فاسد، ممكن تلاقي مدرس فاسد، ممكن تلاقي دكتور، ممكن تلاقي شيخ فاسد، ممكن تلاقي قسيس فاسد. ده شيء طبيعي. احنا في دنيا اسمها الدنيا من الدنو، احنا مش في العليا، مش في السماء. بني ادم الشيطان بيحارب فينا حرب ضروس الا من رحم ربي. اتقوا الله يجعل لكم مخرجا، اتقوا الله يجعل لكم مخرجا. يا مصريين، مصر فيها خير بس فيها فساد اداري، فيها فساد حكومي بس قليل، مع نسبه في الناس العاليه وفي الناس الواطيه، في الدرجات العليا والدرجات الدنيا. لكن اللي عمله الرئيس السيسي مع الجيش ومع البنيه التحتيه ومع التعليم ومع الصحه ومع التجاره ومع الصناعه والمصانع واللي كتير لو قعدنا نعدد مش هنقول. جاب منين؟ ما هو جاب من شال الدعم من الفئات ولسه في دعم عاوز يتشال تاني. تعبنا وطهقنا من الغلاء ومن التضخم وبنقول يا رب، وبيحاولوا على قد ما يقدروا. وانا بطالب الرئيس السيسي وبطالب الحكومه نظره للفقراء. بشوف فقراء وفي ناس بعد الاشارات وبعد هنا، وفي ناس واخد بالك. يعني كان في واحد بيشحت في الاشاره اليوم معاه 2 مليون جنيه. ما عايز اقول لك ايه، بس خلونا أنا مش عارفين نعرف الفقير من الصالح من الطالع. انا بطالبه يبص لبتوع المعاشات. رئيس السيسي مش مكفيه يا رئيس. انا بطالبه يبص للفساد. انا بطالبه يخصص جميع المصالح الحكوميه بما فيهم التعليم. زي ما انا قلت المدرسه فيها 100 عيل هتلاقي 150 متدرين، مش 50 متدرين. ال 50 المتدرين هيصرفوا عليهم برسوم يستطيع عليها المتوسط يدفع. نعمل فصول معينه كذا كذا، وده يشيل ده، الفقير الغني يشيل الفقير وهكذا. انما مش هنبطل نقول ايه، مش هبطل اقول بحبك يا مصر، بحبك وبموت فيك يا مصر، بحبك وبموت فيك يا مصر. ومن يتقي الله يجعل مخرجا. يا جماعه لو بناخد جنيه نتقي الله في شغلنا وفي حالتنا ونقول يا رب وندعي لصالح البلد ونقف مع البلد، ربنا هيبارك لنا في الجنيه. وما تعممش الفساد، ما تعممش الفساد على المجتمع المصري. في امراض وفي فساد قلنا عليها، نقولها تاني: قله الضمير، الجهل، الفساد الاداري في جميع المصالح، جميع الوزارات، داخليه بقى، مش عارف ايه، تعليم، صناعه، في فساد. ليه ما اقولش الكلام؟ اصل احنا مش مجتمع ملايك. فعشان نحارب ده وعشان ربنا يبارك لنا في الجنيه اللي بناكله لحد ما ربنا يفرجها ومصر راجعه ان شاء الله، بس ما تبقاش النظره سوداويه ونظره غير عادله. ما فيش عداله في توزيع المرتبات. انا بقول للرئيس السيسي انا راجل مؤهل عالي، المفروض اخد زيي مع بعض الفروقات، لان راجل الشرطه وراجل الجيش بيتميز بان هو قاعد تحت ضغوط لازم ياخد اكتر مني، لكن في برضه يبقى نسبه وتناسب. بتاع هيئه قناه السويس لازم ياخد، بيطلع معاش بياخد 1.5 مليون، انا خدت ما كملش 140,000 جنيه كافه المعاش. تمام. مفيش عداله في المرتبات، مفيش عداله في المعاشات، ولكن الدوله ماشيه وبتحاول. انا راجل مؤهل عالي وتعبت وغنيت
وخدمت الدولة 40 سنة في التعليم، معاش 4200 جنيه. لكن برضه أحقد على مصر وأقول السيسي ما عملش، يبقى ربنا هيحاسبني. لا، السيسي عمل، والجيش واقف على رجلين إن شاء الله، وهيحمي البلد. قولوا يا رب، قولوا يا رب. أهم، عارفين العدو اللي في الخارج مقدور عليه اللي هو إسرائيل أو الإخوان أو أما مشكلتنا إن إحنا العدو اللي في الداخل اللي هو نبقى أعداء نفسنا. مصريين، مصر بخير، ومصر هتبقى اليوم الدين، ومش هنجوع إن شاء الله. مش هنجوع، ما فيش حد هيجوع، في ناس بتجوع بس إن شاء الله هتشبع. لأن لو اتقينا الله كلنا مش هنلاقي. زي ما أنا بقول للدول العربية اتقوا الله. الفلوس اللي بتدوها للأمريكان والله لو وزعتوها زكاة عن أموالكم مش هتلاقوا مسلم فقير. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. كونوا مصريين، ما تكونوش مأجورين على بلدكم، ما تقتلوش نفسكم بنفسكم، ما تقطعوش في جسمكم بالإشاعات والكذب والجهل والحقد. نظفوا قلوبكم، ربنا يكرمكم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وعاشت مصر، وعاشت حكومة مصر، وعاش الرئيس السيسي، وعاش الجيش المصري، وعاش جميع المصريين. وربنا ينظف ما فينا من المفسدين والراشين والمرتشين والحاقدين والجاهلين. اللهم آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.